ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنحضر مع بعض النهارده البسبوسه بطريقه ناجحه جدا. لو انتي مش عارفه تظبطي المقادير بتاعتها، لو بتطلع ناشفه منك، لو بتطلع ماسكه كده في نفسها ومش مرمله زي ما انتي شايفه كده، يبقى الطريقه دي علشانك، هتطلع ناجحه معاكي من اول مره. بس قبل ما نبدأ ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك اي فيديو جديد بنزله وتشوفيه قبل اي حد. مبدئيا كده احنا دي البسبوسة هنجيبه سايب المرة دي، انا عملتها معاكم قبل كده بالاكياس الجاهزة. النهاردة هنعمله بدقيق البسبوسة السايب اللي بنجيبه من عند العطار. بس اختاري نوع بقى دقيق كويس، يعني لما تمسكي كده حبة من الدقيق وتحاولي ان انتي تنزليهم بايدك كده، لما ينزلوا هما بيكونوا ايه زي الحبيبات. لو ايدك نطفت او ما فيهاش اي كده بواقي دقيق، اعرفي ان البسبوسه دي كويسه وهتطلع ناجحه معاكي. لان في ناس بيغشوا دقيق البسبوسه وبيحطوا عليه دقيق اللي هو العادي بتاع الكيكه والحاجات دي، فده بيخلي البسبوسه ما تطلعش ناجحه معاكي. فمبدئيا كده اول حاجه نلتزم بيها ونركز فيها هو دي البسبوسه. هجيب حلة او طاسة على النار، بس يكون الحواف بتاعتها دي كبيرة شوية لان في فوران هيحصل، فانا مش عايزة ولا بهدل البوتاجاز ولا البخار يطلع على ايدي ولا حاجة. فانا هتفادى كل ده بان انا اجيب حلة كده كبيرة ابتدي اشتغل فيها. حطيت ربع كوباية من المية ونزلت عليها بكوباية الا ربع من السكر. السكر حطيته كده في نص المية، انا مش عايزة السكر يجي على الحروف ولا يجي في جوانب الحلة عشان ما يسكرش معايا. هتعرفي تقلبي من المنتصف كده زي ما انا بقلب تمام، مش هتعرفي يبقى سيبيه تماما ووطي عليه النار وهو السكر هيدوب لوحده. انا بقلب من المنتصف كده بحيث ان حبيبات السكر ما تطلعش على الحروف. انا ما عنديش عسل جلوكوز، فهاخد اول ما الشربات كده تقل معايا هاخد منه معلقتين على جنب، وبعد كده ارجع الحلة تاني لحد ما السكر اللي انا عاملاه ده يتكرمل ويبقى لونه زي ما انتوا شايفين كده. بصوا هيبتدي يفور وبعد كده هيديني اللون الذهبي الفاتح. لازم تبقى كوباية اللبن في ايدك، ما تسيبيهاش لانه في ثانية ممكن يتحرق. بصوا اول ما اغمق بالطريقة دي هنزل عليه بكوباية الا ربع من اللبن. اللبن ساقع والسكر سخن جدا، فاول ما هنزل عليه هيعمل صدمة كده، والكرملة اللي حصلت دي بصوا هتنشف زي ما انتوا شايفين كده. انا برفع لكم كده المضرب بايدي بحيث ان انتوا تشوفوا بصوا هو عامل ازاي. في الخطوة دي انا وطيت النار بحيث ان انا ادوب السكر المتكرمل معايا ده على نار هادية. انا هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف بحيث ان انتي ما تتوهيش معايا في الفيديو وتبقي مش عارفه تركزي في المقادير ولا تركزي في الطريقه. لا، ركزي في الطريقه وانا المقادير هكتبها لك في صندوق الوصف. اضغطي على عنوان الفيديو هتطلع معاكي المقادير، احتفظي بيها وانتي بتتفرجي على الفيديو، ركزي في الطريقه بس. بعد ما السكر داب معايا نزلت عليه بنص كوبايه من السمنه. لو عندك سمنه بلدي تمام بتديها طعم حلو قوي، لو ما عندكيش يعني مفيش مشكله، بس السمنه البلدي بتكون حلوه في الشرقيات عموما. هديها تقليبتين كده مع اللبن والسكر اللي انا عاملاه على النار، وبعد كده هحط عليها ربع معلقة من بيكنج باودر. البيكنج باودر هنا هيخلي البسبوسة بتاعتي مرتفعة وفي نفس الوقت ما تبقاش مكتومة. بصوا بقى الفوران اللي حصل، عشان كده بقولكوا اعملوه في حاجة عالية شوية. هنزل بقى عليها بمعلقتين العسل اللي انا خدتهم في الاول، هنزل عليها دلوقتي بيه. اول ما المكونات تدوب في بعض هنزل عليها بمعلقة ومعلقتين من جوز الهند. وطبعا الجوز الهند ده اختياري، لو مش بتحبيه لا ما تضيفيهوش عادي. عايزه اقولك ان ريحه الخليط السائل ده حلوه جدا، يعني بصي هي لسه نيه بس الريحه والله العظيم حلوه جدا. انا هبتدي ان انا ارفعها من على النار. انا حطيتها على الرخامه، طبعا احنا في الشتاء فاول ما نحطها على الرخامه هيبتدي درجه الحراره بتاعتها تقل شويه. احنا مش هنسيبها تبرد ولا حاجة، لا احنا عايزينها بس تهدى شوية كده. وهحط عليها نص كيلو من زي البسبوسة، ما يعادل مجين كبار كده. المج الاولاني ما كنتش ماليه كويس ففي حبة كده في الكيس من الاخر. طبعا البسبوسة ما بتتعجنش، يعني انت لو عجنتيها هتطلع عرق معاكي ومش هتكون بتتقطم كده. دايما في الحاجات يعني مثلا البسكوت البسبوسة الحاجات دي ما بنبقاش عايزين نطلع لها عرق عشان تبقى بتتقطم معايا. العيش الفينو ماشي تمام نعجن فيه براحتنا ونطلع عرق وتبقى العجينة بتمط تمام. انما في البسبوسة والبسكوت والحاجات دي لا، احنا بس يا دوبك بنحاول ان احنا ندمج المكونات كده في بعض، ومش بستخدم ايدي خالص لان انا
يعني لو استخدمت ايدي حاسه ان انا هعجنها، فلا انا بالمعلقه كده بس بدوب الدقيق مع الخليط السائل وخلاص على كده. وهدهن الصينيه بتاعتي سمنه وهنزل عليها كده بالخليط السائل، وابتدي ان انا اضغطه شويه كده بايدي. مقاس الصينيه دي 30، لو عندك لو انتي بتحبيها مثلا تبقى سميكه اكتر من كده ممكن تستخدمي صينيه 28 او 26. طيب هتعرفي منين؟ اقلبي الصينيه هتلاقي من ورا كده مكتوب المقاس بتاع الصينيه بتاعتك. هبتدي ان انا كده اسوي الحروف زي ما انتوا شايفين، وممكن تستخدمي ايدك لو حابه. انا عندي بندق بس كسلت اقشر بصراحه، فاستسهلت ان انا احط سوداني كده ما بيكونش مملح ولا حاجه. هحط بس في جنب من الصينيه لان انا بحبه بالسوداني وبحبها بالمكسرات، لكن عيالي مش يعني ما بيعرفوش ياكلوه، لسه صغيرين وكده، فما بيبقى السوداني ده ناشف عليهم شويه. لو انتي مش عندك مكسرات او سوداني او اي حاجة ممكن تعمليها لوحدها كده وبيبقى طعمها في منتهى الجمال. جربيها هتنجح معاكي من اول مرة. هسويها بقى على درجة حرارة 200. هتخش بصي من 15 ل20 دقيقة، احنا مش هنسيبها تاخد لون خالص ولا اي حاجة، هي اصلا اللون بتاعها فيها يعني انتي تحسي ان هي كده مستوية. يعني البسبوسة اللي احنا بنعملها على البارد بعد ما بنسويها بيكون لونها كده، فانتي لو لونها غمق معاكي هتنشف اصلا منك وهتتحرق وهتبقى طعمها مش حلو. فانتي ركزي في مدة التسوية تبقى من 15 ل20 دقيقة على درجة حرارة 200. هضغط السوداني كويس كده بايدي بحيث ان انا لما احط الشربات يعني ما يعومش كده على الوش بعد ما تستوي، فانا بضغطه كويس كده لتحت. دخلت البسبوسة الفرن وهبتدي اعمل الشربات بتاعها. شربات البسبوسة بيكون خفيف، حطيت 1.5 كوباية من السكر عليهم 1.5 كوباية من المية زي ما هو كده، هتاخدي وترفعيه على النار يغلي، واول ما يغلي توطي عليه بس 3 دقايق وبعد كده ترفعيه. هو احنا مش عايزينه يتقل ولا حاجة، هو بيكون خفيف. طيب لو انتي السكر معاكي ما بيدوبش كويس، يعني بتلاقي السكر كده راقد من تحت، يعني مش كله بيدوب كده في المية، يبقى هتقلبيه، وبعد ما تقلبيه تجيبي كده الفرشة وتبليها مية وتبتدي ان انت تنضفي الحروف. طيب احنا ليه هنعمل الخطوة دي؟ عشان لما بنقلب الشربات السكر كده بيطلع معايا على حروف الصينية، ولما يجي نرفعه على النار هيسكر معايا، يعني الحبيبات دي هتنزل كده في الشربات فهيبتدي ان هو يسكر معايا، ولما تحطيها على البسبوسة وتيجي تاكليها كده هتحسي ان السكر لسه زي ما هو او بيقرقش كده معاكي. فلازم الحروف تكون متنضفة كويس قوي من اي حبيبات سكر موجودة كده عليها. اول ما ابتدي يغلي زي ما انتوا شايفين كده هنزل عليه بمعلقة كده من السمنة او نص معلقة كده كبيرة او معلقة صغيرة من السمنة البلدي، هتدي البسبوسة طعم وريحة كده في منتهى الجمال. طيب لو ما عندكيش حطي بقى ليمونة او حطي شوية فانيليا واقفلي النار وتمام على كده. انا طلعت البسبوسة هسقيها بالشربات كله. بصوا انا مش هستنى ان هي يعني هي شربتها بس لسه يعني عايزه تقعد 5 دقايق كده تاني ولا حاجه عشان تشرب الشربات كويس، بس انا كنت مستعجله وعايزه اقفل الفيديو فهطلع لكم قطعه كده تشوفوها وبعد كده اسيبها على جنب بقى تشرب براحتها. انا عايزه اقطعها بشكل جديد، يعني انت لما تيجي تقدميها لضيوفك قدميها بشكل جديد بدل الطريقه التقليديه اللي احنا بنقطعها مربعات دي. فجبت فنجان كده او اي حاجه مدوره او طبق مدور ولا اي حاجه، قطعت بيه قطعه البسبوسه وابتديت ان انا انزلها، يعني اول ما لمستها بالمعلقه كده نزلت معايا على طول. بصوا طريه ومرمله وهشه كده من جوه. بصي اول ما بحط عليها المعلقه بتدوب كده معايا، طعمها حلو جدا، هتنجح معاكي ان شاء الله من اول مره. وانا كده اكون خلصت حلقه النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، لو استفدتوا ما تنسوش اللايك والشير.